انت الواحد وهو في الغربة لما بيكون مكتئب او ملان او مخنوق، مفيش هنا بقى تروحي عند اهلك ولا تروحي عند، لا، هنا تاخدي بعضك كده زي ما انا عملت وتروحي السيتي سنتر، تخرجي تشوفي الناس، تتفرجي، تلفي على الكافي شوبس. لكن ان انت تعشمي ان انت تفضفضي لحد ما فيش. هو انت مع نفسك كده انزلي خدي عيالك يقرفوكي برضو في الشارع عادي، مش مشكلة يا جماعة. والله منظر غير عادي. ها بس والله على الرغم من العيال دي متعبة، اللي ربنا يحفظهم يا رب، لانهم برضو شاغليننا. عارف الواحد لو قاعد لوحده هيتجن بجد والله. هنا عشان كده الناس بتاخد حبوب اكتئاب كتير. صح يا حبيبة؟ تعالي يا حبيبة، تعالي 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 قولي حاجة للمتابعين بتوع ماما يعني. العيال صغير. المهم يعني التربية هنا مش سهلة والله. أنا بربيهم بس هم بيربوني. مش انتوا بتربوني؟ أهو بتقول بتربيني؟ أهو. يعني هنا الحياة مختلفة عن بلادنا صراحة. هنا بيكون الاعتماد عليكي أكتر وأكبر بكتير من إنك تكوني وسط أهلك مثلا. أما هنا لأ، يعني أنا دي بسيبها مع صحابها بكون خايفة حتى يعني. ودي كمان يعني نص اليوم قاعدين مع صحابهم الانجليز، غيرنا خالص يعني، عادات وتقاليد وافكار غيرنا خالص، غير لما الواحد يكون في بلاده يعني، فاهمه؟ طالعه مع قرايبها، مع اصحابها، مع جيرانها اللي هم زينا وشبهنا. اما هنا لا، فهنا الواحد يعني انت قاعده لوحدك برضو متوتره وقلقانه، عيالك جم مجننينك كده كده. في كل الاحوال انت مجنونه مجنونه. فلو في واحده تقول مثلا طب انت ليه ما ترجعيش مصر؟ ما ينفعش ارجع مصر، انا زوجي هنا وشغال هنا وبنى نفسه هنا واستقر هنا خلاص. حتى الاولاد حبيبه، لحظه خليكم معايا حبيبه، ترجعي مصر؟ لا. ليه كده مش عايزه ترجعي مصر؟ لما بحاول تحسيها كده كرامت. مش عايزه ترجعي مصر؟ لا. ليه؟ مصر ده انت والله بتحبها، بتقعد تقولي يا ماما انا عايزه انزل مصر. اوكي ده يعني في الهوليديز وكده يعني تكون عايزه تغيري، بس يعني اعيش لا، عشان تحسي كده مش فيها هوا كرامت وكده يعني. مش ما بتقدريش تتنفسي فيها يعني؟ sometimes والموثs دي الناموس. طيب انا بقول لكم ايه عن مصر عشان بس مش تقولوا الاهل بيأثروا. لحظه، انا بقول لكم ايه عن مصر لما تيجي سيره مصر. انا بقول لكم ايه؟ جميلة. قولي اتكلمي. لا يعني انا بحب مصر ولا لا؟ يعني اظن سيبوكم من دي. بتقولي ان انت يعني بتحبي المكان وحلو كده يعني. تقعدي تتكلمي عن الفاميلي بتاعك واللي حصل، شايفة وتقعدي تقولي اللي حصل وكده، لو في ذكرياتنا يعني memories. دايما احكي لهم عن مصر، وهم لدرجه ان هم بقوا بيحبوا ينزلوا مصر لكن اجازات. اما مدارس وكده هم مش حابين صراحه. فان صعب ان الواحد ياخدهم من هنا ويرميهم في مصر، والاوضاع في مصر يعني الله يكون في عونهم. يعني انا اخواتي بيحكوا لي الدنيا متأزمه شويه، فكان الله في العون. فيعني لا اللي بره مستقر ولا اللي جوه مستقر، وهي كده، هي الدنيا كده سبحان الله. يعني مهما عملنا برضه في المميز والسلبي، في يعني اهو الواحد بيمشي حاله. لكن انتوا ليه مش عايزين تنزلوا مصر وتقعدوا وسط مع عمته اسماء وخالو ابراهيم وخالته holidays وكده؟ اوكي انا عندي one reason why. انا بقى انت عارفه اخر مكان رحنا لمصر. ايوه. انا بقى كنت مع منى وسيدة. كنت مبسوطة؟ كنت مبسوطة، بس بعدين في ولد كده خد دونكي معاه. ايوه. بعدين خلاه يجري وانا كنت خايفة خالص. يعني الاتيتيود بتاع العيال. طب ما هنا يا يسرا برضه في الاتيتيود بتاع العيال برضه وحش. في هنا عيال بيعملوا حاجات سيلي برضه، صح؟ تقدري تردي عليهم. طب ما هناك تقدري تردي عليهم بالعربي، ما انت بتعرفي تتكلمي عربي. تقدري تتردي برضه. بس هناك متخلفين يعني يعملوا اي حاجه. المهم يا جماعه، انا مهما حكيت لكم لانكم يعني انتوا يا سلام. مره حد قال لي يا سلام على المكان اللي انت قاعده فيه، يا ريتني كنت مكانك. هو الله اعلم بظروف الناس، لكن كل مكان فيه عيوبه ومميزاته، وكل مكان فيه الحلو وفيه الوحش، وما فيش حد مبسوط. يعني ما فيش حد مبسوط. لحظة،
ما فيش حد مبسوط في البلد اللي هو فيها. والله لو في الجنه يعني، لا استغفر الله العظيم ما اقصدش الجنه يعني، بس لو في مكان يعني خطير خطير برضه هتلاقي في حاجات بتعكنن على الواحد، وده طبيعي لان احنا مش في الجنه. احنا مش في الجنه، فمهما كنا في مكان جميل جميل زي ده، ما انا خرجت المكان ده ليه؟ لاني انا في البيت ممكن يعني اعمل حاجه فيا او في اللي حواليا، فانا قلت لا، اخد بعضي كده ونلم الدور واروح اشوف وشوش الناس، اقابل حد، اتكلم، اتفسح، اشرب كوبايه قهوه، اتخانق مع دولي بس بره كده في الهواء، لان هنا في اكتئاب، نسبه الاكتئاب عاليه جدا جدا جدا. فانا عايزاكم يا جماعه اللي وصل لي للحظه دي وسمع كل الفضفضه بتاعتي دي يعمل لي لايك ويشترك في القناه لو ما اشتركش، وشجعوني عشان انزل لكم بفيديوهات كتير. وانا بصراحه بحب اطلع فضفض معاكم كده، اتكلم بطبيعتي يعني. انا على فكره بس عندي كده. حاجه اقولها. يلا قولي لهم اشتركوا في قناه ماما، يلا اشتركوا في قناه ماما. بس ينفع كده. اقول حاجه الاول؟ يلا قولي. اول لما لو انتوا زهقتوا من البيت بتاعكم ايوه وانتوا كده عايزين تخرجوا، أيوة. مش لازم بقى تخرجوا تاكلوا وتشربوا وتلعبوا، انتوا بس يعني شموا هوا سلام على وتمشي وكده. لحظه خليكم معايا. يسرا قبل ما نيجي هنا انت عملتي ايه؟ اكلت. هم بيحبوا يخرجوا عشان ياكلوا ويشربوا ويتفسحوا ويحلوا، وده طبيعي لانهم اطفال يعني. not always. انا sometimes بحب بس اتمشى ايوه، واحب لان هنا البيوت صغيره، علب كرتون فتخنق، غير بيوتنا في مصر كده الشمس ضربها من كل مكان. اما هنا لا صراحه، هنا البيوت كده خنيقه شويه. صح يا يسرا؟ قولوا بقى اشتركوا في قناه ماما. اشتركوا في قناة ماما وبصوا على الفيديوهات بتاعنا. يلا قول باي باي. مع السلامة. بس خلاص.